بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن ذو الجلال والإكرام، يا الله يا رحيم ذو الجلال والإكرام، يا الله يا ملك ذو الجلال والإكرام، يا الله يا قدوس يا ذو الجلال والإكرام، يا الله يا سلام ذو الجلال والإكرام، يا الله يا مؤمن يا ذو الجلال والإكرام، يا الله يا مهيمن ذو الجلال والإكرام، يا الله يا عزيز يا ذو الجلال والإكرام، يا الله يا جبار يا ذو الجلال والإكرام، يا الله يا متكبر يا ذو الجلال والإكرام، يا الله يا خالق ذو الجلال والإكرام، يا الله يا بارئ ذو الجلال والإكرام، يا الله يا مصور ذو الجلال والإكرام، يا الله يا غفار ذو الجلال والإكرام، يا الله يا قهار ذو الجلال والإكرام، يا الله يا وهاب ذو الجلال والإكرام، يا الله يا رزاق ذو الجلال والإكرام، يا الله يا فتاح ذو الجلال والإكرام، يا الله يا عليم ذو الجلال والإكرام، يا الله يا قابض يا ذو الجلال والإكرام، يا الله يا باسط يا ذو الجلال والإكرام، يا الله يا خافض يا ذو الجلال والإكرام، يا الله يا رافع ذو الجلال والإكرام، يا الله يا معز يا ذو الجلال والإكرام، يا الله يا مذل يا ذو الجلال والإكرام، يا الله يا سميع يا ذو الجلال والإكرام، يا الله يا بصير يا ذو الجلال والإكرام، يا الله يا حكم ذو الجلال والإكرام، يا الله يا عدل يا ذو الجلال والإكرام، يا الله يا لطيف يا ذو الجلال والإكرام، يا الله يا خبير يا ذو الجلال والإكرام، يا الله يا حليم ذو الجلال والإكرام، يا الله يا عظيم يا ذو الجلال والإكرام، يا الله يا غفور يا ذو الجلال والإكرام، يا الله يا شكور يا ذو الجلال والإكرام،
يا الله يا علي ذو الجلال والإكرام يا الله يا كبير يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا حفيظ يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا مقيت يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا حسيب يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا جليل ذو الجلال والإكرام يا الله يا كريم ذو الجلال والإكرام يا الله يا رقيب يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا مجيب يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا واسع يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا حكيم يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا ودود يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا مجيد يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا باعث يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا شهيد يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا حق يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا وكيل يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا قوي يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا متين يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا ولي ذو الجلال والإكرام يا الله يا حميد ذو الجلال والإكرام يا الله يا محصي يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا مبدي يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا معيد يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا محصي يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا مميت يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا حي ذو الجلال والإكرام يا الله يا قيوم ذو الجلال والإكرام يا الله يا واجد ذو الجلال والإكرام يا الله يا ماجد يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا واحد ذو الجلال والإكرام يا الله يا أحد ذو الجلال والإكرام يا الله يا صمد يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا قادر يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا مقتدر يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا مقدم يا ذو الجلال والإكرام يا الله
يا مؤخر ذو الجلال والإكرام يا الله يا أول يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا آخر ذو الجلال والإكرام يا الله يا ظاهر ذو الجلال والإكرام يا الله يا باطن ذو الجلال والإكرام يا الله يا والي ذو الجلال والإكرام يا الله يا متعال ذو الجلال والإكرام يا الله يا بر يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا تواب ذو الجلال والإكرام يا الله يا منتقم ذو الجلال والإكرام يا الله يا عفو ذو الجلال والإكرام يا الله يا رعوف ذو الجلال والإكرام يا الله يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا الله يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا مقسط ذو الجلال والإكرام يا الله يا جامع ذو الجلال والإكرام يا الله يا غني ذو الجلال والإكرام يا الله يا مغني ذو الجلال والإكرام يا الله يا مانع ذو الجلال والإكرام يا الله يا الزار ذو الجلال والإكرام يا الله يا نافع يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا نور ذو الجلال والإكرام يا الله يا حادي ذو الجلال والإكرام يا الله يا بديع ذو الجلال والإكرام يا الله يا باقي ذو الجلال والإكرام يا الله يا وارث ذو الجلال والإكرام يا الله يا رشيد ذو الجلال والإكرام يا الله يا صبور يا ذو الجلال والإكرام। मेरी नई आने वाली वीडियोस को देखने के लिए अभी बेस्ट न्यू तिलावत यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को अभी प्रेस करें और हाँ, वीडियोस को लाइक एंड कमेंट करना ना भूलिएगा। शुक्रिया।